السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وهذا الفيديو هذا يلقاكم في احسن صحه وفي احسن الظروف والاحوال ان شاء الله يا ربي. فكما كتشوفوا اليوم انا غادي نجمع الحوايج ديال الشتاء، وغادي نرد بلاصتهم الحوايج ديال الصيف، والحوايج اللي خصهم يتقلعوا الحوايج اللي خصهم يبقاو. اذا اليوم كاين شويه ديال التماره، ولكن ماشي مشكل. كما كتعرفوا صافي دابا سخن الحال، يعني ما كاينلاش دوك الكواكب الثقال يبقاو شادين لنا البلاصه في الماريو، وكل ساعه نمشيو نقلبوا على شي صفات ما ولا على شي حاجه خفيفه هكا ما نلبسو. ف دابا عندي شويه ديال الوقت، علاش لا؟ غادي نخليكم ونجمعوا الحوايج نقلعوا ديال الشتا ونديروا بلاصتهم ديال الصيف. يلا خليكم معايا. فوالا كي كتشوفوا معايا، فدابا انا اول حاجه غادي نبدا بها. فانا غادي نخوي الماريو ديالي، كاع داكشي اللي عندي فيه غادي نحطوه هنايا فوق الناموسيه، ومن بعد عاد غادي نحل الباليزه باش غادي نجبد الحوايج ديال الصيف وداكشي، وغادي نستفهم في العلاقات وغادي نديرو. المهم خليكم معانا. دوك البيجامات الثقال وداكشي، فكلشي غادي نقلعو. فما غاديش نخلي داكشي عندي دابا، لحقاش صافي مبقيتش كنستعملو. يلا البنات اللي عندها شي ماريو، شي حوايج خصهم يتخملوا، هذه هي الوقيته. ندير فيكم شويه الحماس باش انكم تنوضوا حتى نتوما تحمسوا وتجمعوا حتى نتوما الحوايج ديالكم. كما كتشوفوا انا كاع هاد الحوايج كامل غادي ندير عليهم العلاقات. على فكره هاد الحوايج كاملين راهم مصبنين كاملين، وفي كادغوب كندير واحد بحال الخزامه، بحال شي حاجه بحال هكا، باش كتخلي ريحه زوينه في الحوايج، لحقاش ديما مسدود راكم عارفين يقدروا يغمروا يقدروا يديروا الريحه، فيعني ماشي في الصالح ديالنا. دابا انا غادي نقلع لهم العلاقات ديالهم، غادي نحطهم في الجنب، وغادي نشد دوك العلاقات، غادي نحل الباليزه، وغادي نجبد كاع داكشي اللي غادي نحتاج، وغنديرو عاد في العلاقات ونديرو في الماريو ديالي. وهكذا غادي نكون جمعت الحوايج ديال الشتاء وجبت حوايج ديال الصيف باش نستقبلوا ان شاء الله الصيف. راكم عارفين دابا الحال راه سخن.
واخيرا بعد عناء طويل ساليت الحوايج. بصراحه عرفتي سخون الحال مزموت، واخا دابا كطيح الشتا ولكن الحال مزموت بزاف، راه الشتا كطيح. مهم اللي عليه الحال فانايا ساليتو. قديت لي غاردروب ديالي، خويتهم الحوايج ديال الشتا، درت فيهم الحوايج خفاف، درت فيهم بيجامات خفاف، فهذا ما كان. مهم كي قالتو معنا فانا اليوم فقررت اني غادي نجمع البيت، نجمع لي غاردروب. فانا ساليتهم فتهنيت قالت عليا واحد الحمل اللي هو كتير، وكنت ديما كنقول غادي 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 نقادو زعما، وكنقول لها صافي خليه من بعد. كتجي عاود شي حاجه عاد كنمشي كنسبق ديك الحاجه، عاد كنقول لها صافي دابا خاصني نقاد، عاد كنقول لا صافي من بعد. فاليوم قررت اني غادي نصور معكم. هكا نعطيكم شويه الحماس، نوضو. البنت اللي خصها تخمل الماريو ديالها تخملو، اللي خصها تهوي الماريو ديالها تهوي، اللي خصها تجبد شي حويجات كانوا منسيين شحال هادي ما شفتهمش تجبدهم فهادي هي المناسبه. المهم ما عرفتش واش الفيديو ديالي غادي يسالي هنايا او لا مازال غادي تكون فيه شي حاجه. فالا كانت ما غاديش تكون فيه شي حاجه سبيسيال، لحقاش الحاجه سبيسيال ديال دابا هو الجميع ديال الكاردوروب. اما بالنسبه لجمع الدار هذه فهذا روتين عادي اي واحد كيديرو في دارو، وكل نهار كيتعاود. يعني ما غاديش نزيد عليكم شي حاجه انا، ولا راه بحالكم كنوض كنصير كنجفف كنجمع الماء كنغسلهم، فهذا هو اللي كاين. ف كطيح عندنا الشتا، ما عرفت واش غتبان لكم الا ديتكم. مهم خليكم معنا نشوف، نقدر نصاوب شي حاجه، نقدر ما نعرف. مهم خليكم معنا. Bonjour, aujourd'hui je vais préparer avec vous un dessert, c'est facile et rapide aussi. Et il ne faut pas beaucoup des ingrédients. كما كتشوفوا من بعد ما جمعت داك غاردوروب وداك الشيء، فقلت علاش لما نشاركش معكم واحد التحليه، واحد ديسير سهل. فغادي نحتاج هنايا نص لتر ديال الحليب، غادي نحتاج 4 معالق ديال سنيده، 2 معالق كبار ديال النشا مايزينا اولا كريم باتيسيير، وعندي هنايا معلقه صغيره عامره ديال الزبده، وهنايا عندك الشكلاط هنا على حسب الاختيار. الشكلاط ابيض بغيتي ديري ما بغيتيش فلك الاختيار. Ici pour le dessert, les ingrédients 500 ml de lait, 4 grosses cuillères à soupe de sucre fin. Ici 2 cuillères à soupe de maïzena. Si tu as la crème pâtissière, tu peux mettre la crème pâtissière. Ici j'ai une cuillère à café de beurre, voilà. Et ici on a du chocolat blanc. Ça, il reste ton choix. Si tu veux ajouter du chocolat blanc, tu mets. Si tu veux pas, c'est comme tu veux. Mais ça donne vraiment le goût. Alors, maintenant, on va aller pour la préparation. كتشوف معنا دابا غادي نمشي باش غادي نبداو معنا هاد التحليه. Voilà. Maintenant, j'ai pris un casserole et moi c'est 4 ou 3. Voilà. On fait pas, on met l'attaque trop chaud. Voilà. Juste un petit peu. Et maintenant, je veux mettre du sucre. كتشوفوا معنا فخص تكون البوطه عندكم مهيله بزاف. ودرت خديت كاسرونه درت فيها السكر سنيده، فانا غادي نخلي هاد السكر سنيده حتى يولي كراميل. اما voilà maintenant j'attends le sucre ça fondit. Je prends un peu de lait, un peu, voilà, comme ça, et les 2 cuillères de maïzena. كتشوف معنا فانا هنايا خليت
خليت السكر ديالي كيذوب حتى يولي كراميل. خديت هنايا شويه ديال الحليب بارد فمعاه مايزينا، فغادي نخلطهم كدا باش مايزينا تذوب ليا مزيان. فوالا je mélange comme ça bien. En attendant le sucre caramel. Voilà, je mélange bien. كي كتشوفوا انا كنخلطها مزيان باش ما تبقاليش محبه هكا. فوالا انا فالسكر ديالنا غياخذ لنا شي شويه ديال الوقت لحقاش خاصنا نستناو حتى يذوب ويولي كراميل مزيان، وما خصناش نجهدوا عليه البوطه لحقاش الا جهدنا عليه البوطه غادي تحرق لينا السكر، وإلا تحرق غادي يولي عندنا واحد المذاق اللي هو مر. ونصيحه واحده اخرى، ما تحركوش بمعلقه هكا عاديه، خصكم تحركوه بمعلقه ديال الخشب وماشي من دابا حتى يبدا يذوب، عاد حركوه وغير بشويه. يلا خليكم معنا على ما يذوب السكر. فوالا انايا الكراميل ديالي ها هو داب، فانا غادي نزيد عليه الزبده. Maintenant je vais ajouter le beurre. Voilà. Il faut que tu mélanges. فوالا بعد ما درت لنا الزبده انا نحرك. Et maintenant je veux ajouter de lait. C'est pas lait qui est avec maïzena, non, c'est l'autre. شوفوا انا غادي نزيد دابا الحليب، ماشي اللي مع مايزينا، الاخر. On va mettre un petit peu. Ça fait comme ça, c'est normal parce que le lait c'est froid. Qui de lait ça chauffe, ça fondit. Donc ça c'est vraiment normal. فوالا كيما قلت لكم شو غادي يتكور، ولكن ما تخلعوا ما حتى حاجه، عادي جدا. نحيد الحليب غادي يسخن، غادي يطلق. دابا غادي نزيدو نعليو درجه الحراره ديال البوطه ديالنا، ما غاديش نخليوها كما كانت في الاول. فوالا ما غاديش نخليوها كما كانت في الاول. كي كتشوفوا معنا ها نتوما بعد ما داب داك الكراميل، اصلا غير ريحه الحليب مع هذا الكراميل عرفتي راه واعره. فوالا فما تلقاوش عندنا شي حاجه، احنا غادي نبقاو بالتحريك باش الا باس هادشي طريف ولا شي حاجه مازال ما دابش، فنستناو عليه يذوب. ومن بعد انا غناخذ الخلاطه ديالي وغادي نزيد عليها ديك مايزينا والحليب. انا ما عنديش كريم باتيسير درت مايزينا. ولا نحرك هكا شي شويه. فوالا دونك نبقى نحرك هكا حتى يتقل لينا الخليط. Maintenant j'ai ajouté maïzena et du lait qu'on a déjà mélangé. Voilà, et maintenant je veux continuer comme ça de mélanger tout. Voilà كي كتشوفوا معنا هي ماشي شي حاجه صعيبه. فبالنسبه للزبده ممكن انكم ديروا اي زبده عندكم. فوالا انا غنبقى نحرك هكا. فوالا فالخليط ديالي هو بدا كيختار.
نتوما كتشوفوا خلينا نحركو ما يديروش دوك البويقات، حقا صافي هو بدا كيختار. ها هو صافي هو اختار لينا. فانا دابا غادي نطفي عليه وغادي طفيت عليه. اي ماتنون moi j'ai arrêté l'attaque et maintenant je veux mes chocolats. Voilà, je veux bien mélanger. Voilà, كنحركو مزيان. انايا بالنسبه هنايا انا عندي عندي هاد الكويسات هادو، ممكن انك انت ديري اي حاجه عندك، فانا هادشي اللي عندي. ماشي بالضروره تنوضي وتكلفي على راسك وانا ما عنديش هادي ونوض نشري وهادي، لا، فتقدري ديباني داكشي اللي عندك. فوالا كي كتشوفوا فها هو الخليط ديالي تقال. فوالا et maintenant je vais mettre sur les verrines. ودابا غادي نديرو وسط الكيسان ديالي. انا غادي نهز هكا غادي نكب. فمن بعد ما كيبرد ممكن انك تزوقيه بشويه ديال الشكلاط، شويه ديال اللوز، شويه ديال تزوقيه باش ما بغيتي. فوالا moi j'ai fini ma recette, c'est facile et c'est rapide et c'est très bon. Pour la décoration, tu peux mettre du chocolat blanc ou noir, ou tu peux mettre ce que tu veux. Moi maintenant je laisse ici un petit peu, après je veux mettre au frigo et après je veux décorer. Allez, merci. كتشوفوا فانا دابا كملت الديسير ديالي. فانا خليته هنايا كيبرد شي شويه، ما غاديش ندخلو للثلاجه ديريكت لحقاش غادي يضيع ليا الثلاجه. غادي نخليه شي شويه يبرد يدفى، من بعد عاد غادي نديرو في الثلاجه. غادي نخليه حتى الوقيته اللي غادي نبغي مثلا نقدمو، عاد ديك الساعات غادي ندير له شويه الشوكولات ولا اي حاجه، ولا نقدر نخليه غير بحال هكاك ليسونسيال. المهم دابا الوصفه عندكم. المهم انا الفيديو ديالي غادي يسالي هنايا. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال ويلقاكم بخير وعلى خير. كما العاده ما تنساوش تشجعوني وتدعموني. اللي مازال ما تابوناش يتابونا، ديما لي لايك وعلاش لا لي كومونتير زوينين اللي هما بحالكم. علي باي.